وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم وعلينا ان شاء الله. احنا هنا جينا في معرض اي رايد، ومعانا طبعا باشمهندس بلال، ربنا يقويه عشان هو اللي رايح الجيش. ربنا يقويه قلنا كده قلنا كده. حبيبي. اي رايد جايب لنا حته كده تي ماكس محترمه قوي، كلها تعديلات للناس اللي عايزه الحاجات السبيشال اديشن. موجوده النهارده في معرض اي رايد. البايك ده 500 سي سي، هورس باور بتاعه او المحرك بتاعه الهورس باور بتاعه 43، وزن البايك هنا 222. بالنسبه للتعديلات احنا طبعا هنعرف، انا اخدت خلفيه كده عن التعديلات اللي موجوده في السكوتر، بس طبعا معانا استاذ بلال هيوضح لنا بالظبط ايه التعديلات اللي موجوده في السكوتر التي ماكس اللي هو 500 سي سي، موديل على فكره 2010، يعني عشان الناس برضو بتسال على الموديلات. وعلى فكره هو ماشي حوالي 12700، فاعتقد ان البايك ده اساسا ما مشاش، او السكوتر ده ما مشاش. باشا، ايه التعديلات بقى اللي في السكوتر ده؟ اتفضل يا فندم، معاك المايك. بص يا استاذ مورا، ايوه. دلوقتي عندنا اولا السكرينه دي كلها تعديل جي بي. تمام. اوكي. مرايات تعديل، تمام. اشارات تعديل، اوكي. الفردتين اللي قدام واللي ورا جداد. جميل. باينين، انا اول ما شفتهم قلت ان هم جداد اصلا. هم لسه بص بورقتهم. وكمان عشان الناس برضو اللي مش عارفه، على فكره الفرده الاماميه دبل. ايه تاني موجود؟ تعالى تعالى تعالى. خش علينا. عندنا اللافيهات تعديل. انا بحب الحاجات تمام. اللي في الوشوش دي. بتاعت الزيت تعديل. اللهم صل زيت على النبي. الباكن. طبعا الحته بتاعت الستارت انجن كتله المفتاح. تعديل. تمام. جميل. تي ماكس تعديل دواسات. استنى بس وري الناس، ايوه. استنى بس تعال لحظه. هنا يا جماعه في درج كده. تمام. في كمان درج الناحيه دي. عايز اقول لكم من انضف فعلا السكوترات اللي شفتها، يعني ما فيهوش خربوش، اللهم صل على النبي. تمام. عندنا الوشوش دي تعديل ناحيتين. تمام. دواسة وش الراكب الكهرباء يا الخلفي جماعه. تعديل. سيستم شكمان كامل الاكزوست كامل. يوشيمورا. الشجره بتاعته هو الاكزوست يوشيمارا، الشجره كامله متغيره، مش لمجرد انت مغير اكزوست بس، لا هي الشجره كلها من الزور قدام لحد ورا. تمام. ايه تاني عندك؟ المخادع تعديل. حلو. اه. تعالى كده ورا، تعالى بص يا صقر. الاكس بتاع العجله اللي ورا تعديل. تمام. الكلاتشات اللي ورا تعديل. حلو. ايه تاني؟ والوش ده كمان تعديل يا والوش ده جماعه. برضه تعديل برضه. هنا خلفي. انا عجباني قوي بص موضوع بقى الحته الدواسات دي والحته دي بقى، كل ده، كل اللي قدامك ده كربون فايبر، كربون فايبر مش مستريك، كل ده كربون فايبر. وهنا بقى لو انا داخل بنزين او بطل بنزين معاك هنا. معاك بقى جوه الشنطه مورا. السلام عليكم. بص اهي. بص يا مورا، بص يا مورا. يا كذاب يا بص يا كذاب مورا. يا كذاب. دي شنطه التي ماكس صح كده؟ اللهم بص صل يا على مورا، النبي. بص يا مورا. انا باصص اهو. شايف يا اهو مورا؟ انا شايف. شايف اللمبه مورا؟ شايف. دي بتبقى ليه؟ اللهم صل على النبي. اي فرع نور هنا. خلي بالك. تفتكر تشيل خوذه؟ اتنين يا لا عم. مش اتنين، لا مش فين الدرجات الخوذه؟ دي. فين الخوذه؟ خد يا عم، ادي خوذه اهي. ادي بصوا يا خوذه، جماعه. بص خوذه ونايمه. كمان كمان واحده صغيره اهي. معاك مساحه هنا، واحده صغيره يا عم انت بتخلف. اطفال يعني. لا بس حلوه والله، والله بتكلم بجد يعني. بصوا يا جماعه، هي كده ايا كان بقى كده كده، بس انت معاك مساحه كويسه وتقدر تحط حاجات تانيه. دي ماكس بتتميز فعلا بان المساحه الداخليه بتاعت الشنطه حاجه محترمه قوي قوي قوي. وكمان هم عاملين الشنطه زي ما انتم شايفين، او الكرسي على مساعد، بصوا هنا كده. فاعتقد دي حاجه كويسه قوي. ده سكوتر متكامل لو حبيت ان انت يبقى معاك حاجه عمليه جوه البلد، وفي نفس الوقت حتى لو حبيت تطلع بيه لونج رايد، اعتقد الموتوسيكل او السكوتر ده هيبقى يعني عملي جدا معاك. على العموم السكوتر ده موجود في معرض اي رايد. بس لو عايزتوا اي حاجه طبعا اسئله سيبوها لي تحت في الكومنتات، ومورا اللي هيرد عليكم عشان انا هبقى في الجيش. عايزين بقى نشوف هنا يا جماعه، زي ما انتم شايفين كده في اليد دي يد هاند بريك، تمام، عشان انت لو واقف على اي طلعايه السكوتر تبقى مثبته بيها، بتعمل كده. بص حاجه بسيطه جدا، العجله اللي ورا كلبشت مش هيتحرك تماما خالص. القعده بتاعته غنيه جدا، انا حاسس ان انا قاعد فارد رجلي مستريح لو انا على طريق ومسافر. اعتقد ان انا مش هتعب زي الاعداد بتاعت البايكات الريسنج او الحاجات التانيه دي. الاعداد بتاعه في الكامل انت شايفه كويس جدا. يعني انا حاولت بس اوريكم حاجه مختلفه تماما عن الحاجات اللي احنا كنا بنصورها، طبعا غني عن التعريف. التعديلات اللي موجوده في السكوتر ده بفلوس، والله النهارده بفلوس. فانا اول كده ما جيت اي رايد لقيت التعديلات دي، قلت طبعا ما عزهاش عليكم. لافيات عجباني قوي، بصوا حاجه كده محترمه قوي من شركه تي ماكس 500 سي سي. يا جماعه وكمان هنا زي ما انتم شايفين، هتقولوا لي ايه اليد ده؟ للناس اللي ما تعرفش، ده يد الفرامل. يد الفرامل دي زي فرامل يد كده في العربيات، عشان البايك وانت موقفه في اي حته، والسكوتر وانت موقفه في اي حته، لو نزلايه ما يقعش او ما يرجعش. فدي حاجه طبعا امان اكتر من شركه تي ماكس. دي حاجه طبعا ايه كويسه. القعده بتاعته زي ما انتم شايفين، رجلك كده مفروده، يعني انت لو مسافر حاجه محترمه قوي. ولو بصينا هنا ورا هتلاقي في ظهر، زي ما انتم شايفين كده، انا ساند ظهري، انا رايق، انا مش عايز اي حاجه تانية. طريقك بقى وكده تمام. احنا اتفقنا يا جماعه، البايك ده ماشي 12700، تمام. هاف ديجيتال مع هاف انالوج، حاجه كويسه جدا. عايزين تشوفوا بقى الشكل او الهيد الفيس الامامي في الاضاءه، هوريها لكم.
معلش بس الصقر تعبينك معانا. زي ما انتم شايفين كده القعده بتاعتك انت حاسس بفخامه، يعني انا بحب الموتوسيكلات، ما بحبش السكوترات، بس السكوتر ده لو هركبه لا هبقى مستريح قوي لان القعده بتاعته فخمه قوي. بصوا الاضاءه هنا، نور عالي واطي زي ما انتم شايفين كده، اشاراتك زي ما انتم شايفين كده. بصوا هو ده عاطي انتظار كده صح؟ في زرار كده انتظار وفي اشارات زي ما انتم شايفين. عايزين بس تسمعوا الصوت، بسم الله. بصوا سامعين صوت الاكزوست، حاجه في منتهى الجمال. بصوا يعني الصوت مش محتاج، انت بايك اداء على طريق، احنا بنتكلم في 43 هورس باور 500 سي سي من شركه ياماها معروفه، مش محتاج ان انا انجم فيها. البايك ده اسمه تي ماكس 500، موجود في معرض اي رايد. بالنسبه لثمن البايك ده، بس عشان تسمعوني زي ما اتفقنا، البايك ده 500 سي سي او السكوتر ده 500 سي سي، هورس باور 43، بالنسبه للوزن بتاعه 222، موديل 2010. بالنسبه بقى سعر السكوتر ده موجود في معرض اي رايد عامل 350، طبعا ده قابل للزياده وقابل النهارده كمان للانخفاض، الله اعلم. في السوق بقى الموضوع بقى طالع نازل، الفتره اللي فاتت او من يومين نزل الموتوسيكلات اسعارها نزلت، مش هقول لكم بنفس النسبه ان هي طلعت، بس احنا بنقول دايما وقت العرض فقط او وقت التصوير الفيديو هو عامل في معرض اي رايد 350. اتمنى ان انا اكون بجيب لكم كل جديد، واتمنى عليكم رمضان مبارك، واشوفكم ان شاء الله الريفيو جاي. سلام.